كذلك هيكل مدرب الترجي الجرجيسي سيد منير راشد معنا في المباشر. اهلا وسهلا منير، لاول مره على قناه الكاس الرياضيه في هذا النقل المباشر، لاول مره كذلك من مدينه جرجيس وفي ملعب جرجيس. احاديث عديده وطويله حول هذه المباراه، سنتحدث عن الكره اليوم، كيف اعد الترجي الجرجيسي فنيا وتكتيكيا هذه المباراه الحاسمه. قبل كل شيء تحية لكم، تحية لكل مشاهدي قناة الكاس. لأول مرة صحيح هذا العرس سما انصفنا ربي منا في البطولة سنة باش نحتفلوا احنا بهذا العرس، وتكون القرار من جرجيس منا تعيين البطولة. ان شاء الله نكونوا في مستوى هذا الحدث، جهزنا كل شيء فنيا، ماناش مخلشين حتى شيء وزاق. ان شاء الله بقدرة ربي نقدموا مباراة طيبة، نشرفوا المسيرة اللي عملناها سنة. كما حكيت لك منا عرس نحبوا عرس، بما ان ايضا الجنوب الشرقي السنة يحتفل منا بالعديد من الاشياء، صعود اتحاد بن قردان، صعود اتحاد تطاوين، هذوما كلهم ان شاء الله نوروهم اليوم ونعدوا مباراة طيبة بقدرة ربي تشوفوا كل شيء على الملعب. منير، اكيد العائق الذي اراه شخصيا ممكن يكون عائق في هذه المباراة هو ارضية الملعب، ملعب جرجيس. لا يعني ليس الملعب الذي يمكن فيه اللعب بشكل لوحات فنية متميزة كما تعودنا من النادي الافريقي او من الترجي الجرجيسي. زوز اشياء يخدم لصالحنا. اولا ان النادي الافريقي مربوط بثلاثة نقاط نتاع الفوز، معناها بارتباط كبير، على عكسنا احنا اللي نلعبوا معناها من اجل المرتبة الرابعة او من اجل معناها عدم الانهزام في جرجيس. ايضا ارضيه الملعب اللي هو الملعب نتاعنا مستنسي به اكثر من النادي الافريقي. اذا هذوما زوز اشياء حسب رايي لمصلحتنا احنا، مش لمصلحه النادي الافريقي. لكن معناها بقطع النظر عن هذا احنا باش نحاولوا نحطوا كره في الارض ونلعبوا كرتنا الصحيحه. عندنا حلول، بعض الحلول ان شاء الله باش تشوفوها على الميدان. هذا هو انا اللي يهمني انا الفريق نتاعي يقدم مباراه فنيا طيبه، تكتيكيا طيبه، وبعد الشوط الثاني ان شاء الله لكل حادث حديث. هذيك الشوط الثاني ان شاء الله مهمه المدرب. شكرا منير راشد مدرب الترجي الجرجيسي. فقط